السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم قمر غنيم، والنهارده هنعمل وصفة حلوة جدا جدا. هنعمل فراخ الشواية بتركاتها وحركاتها وأطعم من بره بكتير بكتير بكتير. هنعملها برضو بكل سهولة وبساطة. بصوا الجمال والحلاوة بتاعتنا، تحفة تحفة تحفة. هتشرفك على سفرتك، لضيوفك، لولادك، لعزوماتك. كل سنة وانتم طيبين يا ربي. ربنا يتقبل مننا الصيام والقيام يا رب، وكل أعمال الخير يا حبايبي. كل سنة وانتم طيبين وبصحة وسلامة. بصوا كده الجمال بتاعنا، عملناه برضو بأبسط وأسهل طريقة. فراخ تحفة تحفة وطعم أحلى بكتير ما هنجيبه من بره، وعاملينه بنظافة في بيتنا. وطبعا عارفين الأسعار بره عاملة ازاي دلوقتي. الفراخ والحاجات دي كلها بأرقام فلكية. هنعمل كل حاجة في البيت وهتبقى طعمة وأحلى بكتير من بره. يلا بينا على الطريقة. طبعا ده محلول نقع، أنا نقعته من بالليل طبعا. نص كوباية ملح، نص كوباية سكر، عصير ليمونة، ورق لوري، و3 لتر مية، وسبتهم على الثلاث فرخات من بالليل للصبح في التلاجة. يلا كده نصلي ونسلم على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. محلول النقع ده يا حبايبي ده نص الوصفة. ما شاء الله يعني. النقع المحلول اللي انت هتسيبيه في الفراخ لحد من بالليل الصبح هيسوي لك الفراخ، وهيخلي الفراخ طريه جدا جدا من جوه، ويشد لك كل اي حاجه لو فيها زفاره لو فيها دم. هتلاقي الصبح الفراخ دي قشطه ما شاء الله. تعالى بقى نخش على التتبيله. معايا 7 بهارات، معايا لبن بودر، معايا كمون، كزبره، زعتر، روزماري. ده طبعا هنحطه هناك الناحيه التانيه. معايا مكعب مرق، معايا معلقه ونص ملح كبيره، معايا معلقه كاتشب، معايا معلقه هريسه حاره طبعا، ده حسب الرغبه. الهريسه الحاره دي. معايا كوبايه زبادي اللي هي الصغيره مش الكبيره قوي. معايا الخضار بتاعي، بصل، فلفل حامي، فلفل بارد، طماطم. ده هنضربه كله مع بعضه، البهارات بالبصل بالفلفل الحامي بالبارد بكله بالهريسه بكله في قلب الخلاط. وهدعك الفراخ بقى دعكه محترمه جدا جدا جدا، عشان انا عايزه الطعم بتاع كل ده يخش لي في الفراخ. هنزل بكل ده بقى في الخلاط. يلا حبايبي كده، واحنا شغالين واحنا صايمين نسبح الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حطيت كده كل المكونات على بعض زي ما اتفقنا اهو. معلقة ملح كبيرة، وحطيت النص، طبعا الكاميرا ما جابتهاش، معلقة ونص ملح كبير على كل فرخة. نص معلقة ملح بس. خلاص طحنت كله. امسك بقى الفراخ كلها من جوه من بره، هدعكها دعكه محترمه جدا جدا. انا كمان عملت الجلد من على الفراخ عشان انا عايزه الطعم كله يخش لي تحت الجلد. هبتدي بقى ادعك من جوه ومن بره ومن الظهر ومن كل حته في الفرخه، عشان انا بعد شويه هتشوف انا هعمل ايه. اهو ادعك بقى من جوه ومن بره، وهسيب التتبيله دي. يعني انا خلاص نقعت الفراخ من بالليل الصبح، اقوم الصبح اغسلها واشطفها وانشفها خلاص، احطها في مصفى كده تتصفى ساعه. وهسيب بقى التتبيله دي مش اقل من ساعتين ثلاثه، وبعد الساعتين ثلاثه هصفيها من كل التتبيله وهنشفها كمان بمناديل زي ما انتم شايفين كده بالظبط، عشان انا مش عايزه الخضار ده يتحرق مني في الفرن. وهجيب بقى سيخ بتاع الفرن اللي هو بتاع الشوي. ما عندكيش السيخ ده هتحطيها على شبكه الفرن العاديه خالص بتاعت الفرن، هتبقى برضو تحفه جدا ما شاء الله. يعني ما تقفيش لو ما عندكيش السيخ ده. انا بنعملها بكذا طريقه، ومش بدخلها بقى بدخلها في العمود الفقري من ورا. بصوا هوريكم دلوقتي كمان التانية اهي، عشان تمسك معايا في السيخ وما تقعش وانا والسيخ شغال وبيلف. وهبتدي بقى ان انا اكتفها من جوه كده ومن بره اهو. احلى من 100 محل شوي. ما شاء الله عملتي احلى حاجه بنظافه جدا جدا في بيتك، وانت عارفه ان هي معموله ازاي. ودلوقتي يا حبايبي الفرخه عشان تجيبيها فراخ شوايه زي دي، وطبعا ديت حوالي، يعني ما قلتلكوش على الوزن، من كيلو ونص ل2 كيلو. ما تجيبهاش اكبر من كده ومش اقل من كده، عشان هتبتدي تشوي معانا وهتقعد معانا من ساعة ونص. يعني من ساعة وربع لساعة ونص، فهتستوي يعني. بصوا عمرك ما هتجيبيها ولا الكبر ده من بره ولا بالنظافة دي. وطبعا انت مبهراها ومتبلاها ببهارات خطيرة وطعم احلى. بصوا انا كده خلصت ما شاء الله خلاص. هبتدي بقى اعلق السيخ في الفرن، وهخليها بقى تشتغل. زي ما قلت لكم معلقة سمنة بلدي محترمة كده، عشان بقى تخلي لي ريحة الفراخ دي بتتشوي، يعني تجيب لك من لاخر الشارع.
زي اللي احنا بنشموهم بره في المحلات، بس طبعا هم عمرهم ما هيعملوا بالنظافه والحلاوه اللي بتعملها لبيتك وولادك. اهو انا بوريكي الصاج اللي تحت بتاع الفرن، انا غلفته بورق فويل عشان ما يتحرقش مني، وعشان اللي ينزل من الفراخ ما يعمليش دخان جامد. هبتدي بقى دلوقتي انضف شويه خضار حلوين كده، عشان احنا بنحب الخضار المشوي ده احلى من الفراخ كمان. اهو بصل معايا وفلفل، هتشويهم بقى وتفرجي على الطعم بتاع الخضار المشوي ده، فتاكليه احلى من الفراخ بكتير. طماطم معايا، اي خضار انت بقى عايزاه تحبيه هتنزليه يتشوي مع الفراخ. اهو انا بوريك كل المراحل، يعني انا حطيت الفراخ، حطيت الشوي ده بعد حوالي نص ساعه. اهو هشيل بقى اللي اتشوى ده عشان ما يتحرقش، وهحط دلوقتي تاني. هبتدي اشيله بالراحه، الخضار ما بياخدش وقت، يعني نص ساعه وكان تحفه جدا، تحفه بجد. الكرمله اللي نازله من البصل دي كانت خطيره خطيره. وبصوا معلقه السمنه البلدي نزلت بقى مع الجوس بتاع الفراخ، مع التتبيله اللي كنا حاطينها عليه، مخليه الخضار طعمه وهمي. والريحه مش هقول لكم على ريحته، طبعا انتم متخيلين الطعم من غير ما احكي لكم. والفلفل المشوي ده كان حكايه. تخيلي بقى انت كده في اي عزومه هتعملي الوصفه دي، هتبقى تحفه قد ايه عندك على سفرتك. ما شاء الله لا قوه الا بالله، اللهم بارك. كانوا شويه فراخ باحلى واجمل واطعم فراخ هتعمليها. فراخ الشوايه دي حلوه جدا. كده خلاص، ده كده بعد ساعه، ساعه وربع. هوريكم دلوقتي كمان بقى اخر مرحله، انا بوريكم كل المراحل. واللي حطيت البصل التاني والخضار كمان خلص اهو اتشوى. هبتدي برضو ان انا اشيله معاكم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، بألف هنا وشفا. كل سنة وانتم طيبين، انتوا وحبايبكم يا رب وأسرتكم، وإن شاء الله تبقوا السنة الجاية ربنا يحقق لكم كل أحلامكم يا رب. واللي نفسه في أي حاجة ربنا يحققها له، والمريض ربنا يشيل عنه، ويرحم أمواتنا وأموات المسلمين جميعا وأموات العالم كله يا رب. بصوا كده خلاص بعد ساعة ونص، تحفة تحفة تحفة. مش قادرة أقول لكم قد إيه كانت حلوة جدا وخطيرة، ما شاء الله. خلصنا. نبتدي بقى الرز طبقنا. هتعملي بقى جنبه بقى، عايزة تعملي سلطة وطحينة وهتمشيها بالعيش، هيبقى تحفة جدا زي اللي احنا بنشتريه من بره. هتعملي رز أصفر مبهر، هتعملي جنبه شوية سلطة بقى، تومية، سلطة طحينة، سلطة خضراء، هيبقى بكل المقاييس تحفة. بصوا الجمال، أنا مش قادرة أقول لكم قد إيه كانت حلوة بجد. مش يعني مهما أقول مش زي ما هتجربوا وهتشوفوا. يا رب دعوة حلوة كده في ظهر الغيب. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. تحفة تحفة تحفة. حبايبي لو عجبتكم الوصفة، لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا على اليوتيوب. يا ريت نفعل زر الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد من فيديوهاتنا الجامدة جدا جدا والحلوة والجميلة والمفيدة والخطيرة. بألف هنا وشفا حبايبي. السلام عليكم ورحمة الله.